يعطيهم الصحة, félicitations, merci pour ce numéro. Je vais juste demander les prénoms. Romain. Romain. Béatrice. Béatrice. Bastien. Bastien. Angela. Et Angela. Et c'est le groupe Les 4 Saisons de Angelin de Préjolcage, c'est ça? Félicitations, merci pour le numéro. C'était très très joli à voir, c'était très beau à voir. يعطيهم الصحة, نجموا نصفقوا عليهم مرة أخرى. On va juste accueillir Madame Sihem Belkhouja et Monsieur Guillaume Sia اللي معانا اليوم. C'est formidable. Bravo, félicitations. Oui. بربي juste قبل ما تتكلم مدام سيهام. علاش مدام سيهام؟ خاطر انت bébé نتاعي اعطيني بوسه مرصوصه، حتى حد ما يعرف هذا. برشا برشا ما يعرفوش اللي انت تعرفني من اللي عمري ممكن عامين 3 سنين، كبرنا فرد résidence وكل شيء، donc كنت جبد لي برشا وذنيا d'ailleurs وقت كنت صغير. هو مش انت برشا، مش مشكلة، الكل نعرفهم عمرهم عامين و3 و5 و15. تفضل، عندك la parole مدام سيهام. Alors le ballet d'Angelin Preljocaj اهم فرقه موجودة في العالم، جاية من مارسيل. Je vais donner la parole à Guillaume Sillard pour parler un petit peu de ce qu'on a fait. كنا البارح في ال théâtre de l'Opéra, ils ont dansé merveilleusement في ال théâtre de l'Opéra de Tunis. عندنا l'affiche وراكم. C'est notre affiche البارح واليوم، وما حبيتش التوانسة الكل ما يتفرجوش فيهم، جاو جمهور غفير، mais ما غير معناها لازمني مع نضال en tous les cas نقدم شنو اللي نقدموه في ال théâtre de l'Opéra. Merci beaucoup pour le public et je donne la parole à Guillaume 2 minutes. Merci. Merci, merci à Sihem de nous avoir invités pour danser les quatre saisons d'Angelin Preljocaj. Ça a été créé en 2005 par le chorégraphe à Aix-en-Provence. C'est là où la compagnie est installée et on vient ici avec 12 jeunes danseurs du ballet Preljocaj Junior qui donc vont danser ces quatre saisons sur la musique de Vivaldi. Voilà, merci. Juste notre partenaire. وزارة الثقافة مشكورة، المسرح l'opéra مشكور et surtout l'Institut français et Tunisair. Et mille merci d'avoir un public amoureux de la danse. ما تنسيوش شهر افريل هذا الكل. شهر رقص لحد الجاي، نهار كامل في شارع حبيب بورقيبه نشطحوا، وانت le premier qui danse parce que tu es un très beau danseur. Merci beaucoup. En tout cas, مرحبا بكم à tout moment, c'était très joli à voir, c'était très fin. مدام سيام، اسمعني، عندي زوز ولاد حوم، تقسم بالله عندنا عتبتين في الحومه مكسرين قدام الخضار. والله نهار ليه يا بنتي؟ دقيقه، والله نهار وطول هما يلعبوا، بجاه ربي كي بشوي بس، استنى بشوي بش، كيفاش vas-y danse يا اخي؟ مسايبه كيكه. Non mais déjà ça montre en fait que c'est pas facile à maîtriser ce والله عندنا عتبه في الحومه كي من هكا، اقسم بالله نهار وطول زوز ولاد حومتي يلعبوا. Vous appelez ça du snowboard. En tout cas, voilà, on voit ce qu'il fait, on voit que c'est pas facile à maîtriser. Un très. Tu es très gracieux, Emine, hein. En fait, c'était créé par un plasticien qui s'appelle Fabrice Hibert. Et voilà. خدلك عليك صاحب الرسمي ولا لا؟ ولا بالحق، ولا بالحق، ولا بالحق. حبيبتي حبيبتي يا والله. En tout cas, mille merci, bravo et merci encore pour ce numéro, c'est gentil. Et vous revenez quand vous voulez. Bravo à vous encore une fois, تصفيق عليهم. باهي. نضال نضال يا اخي، من قبيله تحكي على مواهبهم وعندها موهبه، عنده موهبه، انا جبت ناس عندها موهبه، حتى انا عندي موهبه راه. انت عندك موهبه؟ اي، عندي موهبه وعندي talent يرعب، مش كل شيء اتو نعدي ولا بخلاف المساطه معناتها. لا لا، هذيك معطى من عند ربي، معطى. عنده talent 42 taille. 44. شنو فما فيديو تحب تفرجوا فيها؟ فما فيديوهات وك الباروديات اللي نخدم فيهم، لازم نوري ال talent. اه صحيح. بنتفرجوا مع بعضنا على الفيديو بتاع مصطفى ترى. Every single day, I'm gonna make some. كيفك يا مصطفى؟ هذه موهبه معناها برشا. مخك كيفاش عطاك باش تقعد في بانو وشيشه و lunettes وباش تغطس في بانو؟ فسر لي. Effectivement، برشا يستخيلوها n'importe quoi وضيع في وقتك ووقتك فارغ وكل شيء. والله فما برشا création، برشا créativité قاعد نعمل فيها. وخير دليل على هذا انه استنوني، عندي brand معناها معروف في تونس باش تخدم معايا على les parodies وباش تشوفوا les marques وباش تشوفوا الفلوس والجو. Donc ادخلوا انستغرامي مصطفى حواس، MUSTFA espace HOUAS، وتفرجوا في اللعب. ميرسي. في عالم وحده، في مخه في عالم وحده. خلينا نكملوا في l'émission تاعنا ونتعديو ال rubrique اللي بعدها بالموصل. بالموصل donc كالعاده عملوا لنا صف هكا مزيان، عملوا لنا صف تغزروا الكل غادي. Chroniqueurs لازقين بعض في الاخر. باهي، اجا مروان، نحطوك لهنا وين جويل برا. لا ما تحطش، نجي لنا. ارجع ارجع بيكا لنا، ارجع بيكا ورا مروان. اسمع، كي تنحي ton casque هبطوا. D'accord. باهي، البس casque نتاعك. كيف تخدم في ال son ولا؟ امشي ليديا، c'est bon. باهي، نبداو بك انت نسيم بالموصل. كالعاده عندنا مثل شعبي باش يعديوه هما بالميم. المثل الاول donc: اسمع الكلام اللي يبكيك وما تسمعش الكلام اللي يضحكك. اه فهمت. جويل، رجع ال casque. Donc اسمع الكلام اللي يبكيك وما تسمعش الكلام اللي يضحكك. C'est bon، يلا ميم وتكلم. اسمع الكلام خاطرك خسرت في ستار اكاديمي تبكي. Est-ce que يفسدوا؟ ما فهمتش. شوف déjà. سعد المجرد، سعد المجرد ربح. بعتها وترجع تبكي على سعد المجرد. سعد المجرد ربح، سعد المجرد. ضيعته ضيعته. امشي. من بعد تيح الدوخ. يزي يزي ليه؟ عدي عدي كيف ما فهمت. اسمع عدي كيف ما فهمت، عدي عدي عدي. ضربة ضربتين يغزو يا ودي عدي. شنو قال؟ لا انا عملت لك هكا. شنو قال؟ انا عملت لك هكا. ايه طلعت اتعس من مصطفى انت. طلعت اتعس من مصطفى. قلت لك c'est très bien كمل. تصدقش؟ مشيت صحيح. كهو سيء سيء. شعر سعد المجرد. ابدا. كهو سيء. كهو كهو سيء كهو. يعني ضال عليك امان الله، انا مشيت هكاك من الاول. لا هذاك لا. ضاع ضاع ضاع. حسبي الله ونعم الوكيل في مصطفى. ما فهمتوش حتى باش نعمل له. مثل هذا. شنو؟ عادي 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 كيف ما فهمت، عادي كيف ما فهمت. اللي اخزر لي خويا. نسمح الكاس بوسه. هو عمل لي هكا بالضبط. والله انا هكا جاني. نحي ال casque تو، نحي ال casque، نحي ال casque، نحي ال casque. استنى استنى استنى، نحي ال casque، نحي ال casque. شنو فهمت؟ استنى حد ما يتكلم، حد ما يتكلم. نحب نعاودوا المثل هي. شنو فهمت؟ هكا قطوسه. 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 و هكا معناتها امين الامام. لازم تكون هربت. امين الامام هربت هكا تهرب القطاط سي. مثلي هكا. باهي OK. خايب قطوس خايب. donc OK باش نعديو هذايا، انت ما نجمش نلوم عليك، انت ما نجمش نلوم عليك. انت الشوطه منين جبتها الشوطه؟ هو عمل لي هكا، عمل شوطه. انت حق اي انت ما نجمش. ما فهمت شيء والله. اي ما فهمت شيء. الشوطه شنو حبيت تعمل؟ انت عملت هكا، انت شنو حبيت تعدي مثلا؟ ما نعرفش، حبيت نعدي اي حاجة. حبيت تعدي اي حاجة. نعدي الكورة، اي حبيت نعدي passe. passe. باهي سامحني انت توا استاذ قال لك اسمع، قلت شوف. عندي خلط في الحواس. اسمع كلامي باكيك، اسمع كلامي باكيك ما تسمعش كلامي. برافو بيك، اسمع كلامي باكيك ما تسمعش كلامي. لا ما ضحكتش مصطفى. خلينا نجربوا نحطوا مصطفى من قدام هكا هاو. اجا ليجا من غادي. خلينا نحطوا مصطفى من قدام هكا هاو. اعطيني ال casque نتاعك. ليجا انت تو اعطيني ال casque نتاعك. اغزري تنجم تتكلم، tu peux dire ce que tu veux وتعمل les mimes وتعمل كيف ما تحب، المهم تعدي له. يلا البس casque نتاعك، البس casque. دور غادي. باهي donc اللي بعده جي يقول صحة قال سداف. جي يقول صحة قال سداف. سداف سداف. c'est bon. هاي جي يقول صحة قال سداف. صحة. برافو. جي جاي انت جاي. اي يقول صحة، يقول جي يقول صحة صحة قال سداف. سداف. عادي عادي. سناف سناف. اي سناف. امشي. شنو نسيت؟ جاي يقول سحرة لأمك سنافة. أمك سنافة. هذاك قلبي. جاي يقول صحة أمك سنافة. أمك سنافة. أمك سنافة. تمشي. تكلم تكلم. تتكلم. نجم تتكلم بيك، نجم تتكلم. نجم نتكلم. جاي يقول صحة قال سداف. جاي قال سداف. برافو. هاي عملنا لنا شوطه تو خلينا في القاعة. جاي يقول صحة. لا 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 مش عارف. شنو جاي يقول صحة. علاش توشوش؟ قول تكلم تكلم. قال سداف. اسمع ذكرني كي يبدا واحد في الكهرباء يبدا يسب في واحدة. قال سداف. نكسه انت تتكلم بالقوي ماهوش يسمع فيك. امشي c'est bon عديت يلا. برا حاضر. هاي انت عندك حق تتكلم. جاي يقول صحة. شي يقول ها؟ جاي يقول صحة. جاي كحكحة. قال سداف. جاي كحكحة. جاي كحكحة شنو؟ جاي كحكحة قال صحة قال سداف. هكا عادي كيف ما فهمت. والله لا. هاي الحمد لله عليكم. جاي كحكحة قال finale. كحة. جاي كحكحة قال finale. جاي يقول كحة. جاي كح يكح. جاي كح كحة وقال قافي قال finale. جاي يعاون فيه على قبر بوه هرب له بالفاس. افريقيا. ليه؟ افريقيا. جاي كح افريقيا. ولا اقسم بالله. جاي كح كحة قال finale. حتشل. جاي حتشل. فما مثل تونسي يقول جاي كح كحة قال finale، فما مثل تونسي يقول جاي صحة قال سداف. واحد اجتهد خاطر هو قال جاي يقول كحة، انا رجعتها جاي يقول صحة. مش هبلوني يا جماعة، والله مش هبلوني، والله مش هبلوني، والله مش هبلوني، هذيك هي صحيحة. Entre parenthèses في وسط الثنية الله اعلم كيفاش، الله اعلم كيفاش وسط الجوال ولات جاي يقول صحة قال امك صنافة. كيفاش؟ الله اعلم. والله سمعتها من عنده جاي كحكحة قال finale. ليه وعندنا لهنا مروان قال لك جاي ما نعرفش شنو جاي يعمل ومن بعد قال صحة. ديما تشوف ديما شوتها ديما شوت. برا مشكيو بعضكم يلا هاي مشكيو بعضكم. هاي اعطيني الورقة. باهي. ليه زيتنا في دقيقنا وخيرنا في خميرنا. خليني نقراها من الورقة. اقراها اخويا من الورقة، ما حاسب باش نشوفها عجب ربي تو يلا. باهي. الو ما توريهمش الورقة. نجم نعمل سينات ونشير. اعمل لا اعمل تحب عليه. زيتنا هو sponsor زيتنا. ذكر بوشينا. اسكت. زيتنا في دقيقنا وخيرنا في خميرنا. ربي معاك. برج ولذا كان توصل صحيحه ما نعملوش décor penché نسكروا l'émission راهو. زيدنا في دقيقنا وخيرنا في حميرنا. عاود والله نسيتها اصلا اللي قلت. عاود والله نسيتها اللي عاود. سمعت زيدنا في خيرنا وحميرنا. حميرنا في شنو؟ حميرنا هاي في بيرنا. حميرنا اهون عاد وقتها. زيدنا في خيرنا وحميرنا في بيرنا. زيدنا في حميرنا وحميرنا في بيرنا. خيرها في غيرها وبيرنا في خيرنا. خيرها في غيرها. خيرها في غيرها هاي. في الاخر هذيك قولها فازة. في الاخر زيدنا في حميرنا وخيرنا في بيرنا وشيرنا في كيرنا. مسكين مروان، مسكين مروان مش يتلفش يقولوا زيدنا direct. خيرنا في غيرنا. دار كاري دار. ها؟ ليه on s'en fout on s'en fout شنو عامل في حياتك؟ كيري دار شيري فيلا برشا بالحق والله. كاسكوت قويين به والله قويين على الاخر. حتى انتم قويين. خيرنا في غيرنا. في دار خيرنا في غيرنا. خيرها خيرها في غيرها. خيرها في غيرها. دار دار في الخلين. دار في الخليل. خليك كريت دار. خليك كريت دار. تو يعجبك في ال détail. خليك دار في الخليل. صار شو اخر دار بال piscine. زيدنا في حميرنا. اسكت. خيرها في غيرها. خيرها في غيرها. ما عادش احنا توعينا وليت غيرها. قبل كانت خيرنا تو وليت غيرها. OK. خيرها في غيرها. Voilà. باهي شنو باهي. خيرها في غيرها. Tout à fait. ياك هو. هكا هو. هكا هو. خيرها في غيرها. Proverbe تونسي خيرها في غيرها. Voilà. ما فهمتش. Voilà. À ce point تصنعوا في الذرة فاش تعملوا؟ دار. Surprends-moi دار. ومن بعد هكا. صورها له دار فيها piscine فيها. في الخلاعه. في الخلاعه. دار في الخلاعه. دار. وي وش تطلع في الكرهبة بعد تعوم. بعد تعوم. تطلع في كرهبة بعد تعوم. هذا هو. تطلع في كرهبة ومن بعد تعوم ومن بعد تعمل هكا. هو يحب هالفازة هذه. مثل تونسي ها؟ أكدوا اللي هو مثل c'est bon. شنو c'est bon؟ واضحة أكثر من هكا عاد. ماهوش مثل شعبي. حسب مصطفى. ما نعرفش. حسب اللي قالوا مصطفى. باش تحسبها تبع ال proverbe هذايا. شو proverbe تونسي اسمه حسب مصطفى. تطلع في الكرهبة. يسوق في كرهبة. غرق. يعوم. هكا وغرق. ما يجي يسوق في كرهبة غرق. يشوط encore. انت شوت. هو يشوط. هو يشوط. شنو؟ تكلم بشوية. يسوق في الكرهبة. يسوق في الكرهبة. ولا يعوم. معروف شنو مثل شعبي. معروف شنو بيكا مثل شعبي تسوق في الكرهبة تغرق وتشوت. بيكا انت شنو فهمت بيكا؟ شنو فهمتي؟ مثل شعبي يسوق كرهبة يعوم ويشوت. Donc لازم نركب به فكرة. Voilà. هاي. يا ربي لازم نبدلوا ال playlist في ال classe. باهي. اللي يكور انت normalement ما عادش تتكلم تو. ما يكورش ما يسوقش كرهبة. يطلع في الكرهبة بعد يعوم. ما يهمنيش دار في الخليعة ولا دار في ال piscine ولا كري دار ولا شري دار ماهيش مشكلة. باهي هذاك اش فهمت انت؟ والله هذاك اش فهمت. لا عرفت كي زيتنا في دقيقنا. شكون بدا؟ ما نعرفش la suite. اللي بدا مصطفى من الاول. استنى استنى استنى. انت شنو فهمت؟ لا en fait c'est que حكي وحريري c'est que يعرف يعمل الدنيا كل. فما proverbe ما نعرفش la fin، نعرف زيتنا في دقيقنا ومن بعد فما خميره. Après je ne sais pas. سامحني. من انتم؟ يقرب شو فما des connexions قاعدة تعمل بيناتهم خاق. راهو اليوم ابدعتوا راهو. ما بين الغنيات اللي تلقاو فيهم ما بين proverbe يتعدى معوج يخلط صحيح راني ما عادش فاهم شيء. بالحق c'est ça؟ C'est ça ما قلتوش صحيح، اما فيها كدقيقنا وفيها حميرنا وخميرنا وخيرها وغيرها وكل شيء. يا بيكا انا اول واحد غاديكا جوال قال لي زيتنا في حميرنا. سلام سلام خلينا بوجهي انت قول سلام من غير ما تندب خاطر اي donc شنو؟ نعرف زيتنا في دقيقنا ونعرف خميره اما ما نعرفش le reste. باهي كملوا لها الجملة نتاعها. وكان صاحبك عسل. حميرنا لا مش لا استنى. Ça te dit quelque chose. خيرنا في خميرنا. خيرنا في خميرنا. Donc اعطيني جملة صحيحه. Donc زيتنا في دقيقنا وخيرنا في خميرها في غيرها. نرجعوا نقعدوا. لا معروف. Mais يظهر لي quand même تعديو les proverbes الكل صحاح. كملنا يظهر لي تعديو les proverbes الكل صحاح يظهر لي. الحمد لله الحمد لله. Je crois. وزرك في ايام لا صحاح صحاح. هو il suffit يشوت ال proverbe يتعدى. هو يعرف مستقيل يمين مروان اليوم. باهي يعطيكم الصحة en tout cas c'était sympathique يظهر لي quand même عملنا جو. يعطيكم الصحة. C'est l'essentiel. نسيم تفضل كنت تقول حاجة بابا. Voilà كنت نقول ان شاء الله الغنايه جديدة ان شاء الله بعنوان سير وجرب باش تلقاوها ان شاء الله في اليوتيوب نهار 26. نهار 26 نهار 26 افريل 2019 الغنايه اللي اسمها سير وجرب ان شاء الله ال produit جديد، وان شاء الله زاد عندي حفلة في مدينة قنيطره في المغرب ان شاء الله نهار 26 6. برافو. Donc كان فما توانسة يتفرجوا فينا من المغرب ان شاء الله. Donc date 26 افريل. 26 هذيك ال sortie نتاع الغنايه. لا زوز. والحفله زاد. والحفله نهار 26. Donc التوانسة اللي في المغرب le 26 نسيم ان شاء الله في المغرب في مدينة قنيطره. في مدينة قنيطره. برافو يعطيك الصحة. عندنا توا talent. ما هو احنا قلنا اليوم c'est la soirée de Top Got Talent. عندنا un talent طفل صغير un jeune garçon باش يشيخكم. انا j'aime beaucoup ce qu'il fait, vous allez le découvrir. خلينا نعيطوا مع بعضنا للياس. ياس. Oui. Ça va؟ لاباس. الحمد لله. ما قلنا ما عادش تعيط لي عمي نضال. قال لي قبيلة عمي نضال عملت هكا. باهي. ياس عندك في يدك Rubik's Cube. Rubik's Cube. اي. ما عليك الياس. اسمع ولا ما عليك تشفيقه باهي على ياس. ياس عاود قولها لمصطفى شنو rubrique شنو rubrique؟ Rubrique عاود فصل. Rubik's Cube. Rubik's Cube. Rubik's Cube. عاودها مصطفى. Rubik's Cube. Rubik's Cube. ماهوش Rubik's. Cubique. Je m'excuse. باهي هذه Rubik's Cube. أي. انا كان ندخلها بعضها تو. اي. كان ندخلها بعضها. نجم نرجلها. باهي حتى انا تو هنا n'importe qui نجم يرجلها، حتى هو نجم يرجلها، حتى مصطفى نجم يرجلها. انا كل شيء. اما انا مصطفى نعطيك نجم يعدي 6 ايام يخدم عليها، لان في ال public تنجم تلقى واحد يعملها في نهار، تلقى واحد يعملها في ساعتين. انت تو كان دخلها بعضها في قداش وقت ترجعها؟ Moins d'une minute هكيكا. Moins d'une minute. اي. اقل من دقيقه. اي. بكل ثقه في النفس وكل شيء. ندخلوها حتى احنا بعضها باش اكثر. باهي هاتو نعمل انا دوره هكا، نجم ندور قد ما نحب. اي كيما تحب كيما. كيما نحب كيما نحب. كيما تحب كيما تحب. يا ربي. باهي باهي كل واحد يعمل دوره، يلا rapidement، تك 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 تك، اعمل دوره، كسرها شو مركز. Sinon talent هي. يلا يلا عدي ليديا، عدي ليديا، ليديا اعمل دوره. يلا دوره غادي، اعمل دوره غادي. انت برا اعمل دوره يا مصطفى. باهي والله، باهي باهي باهي، pas mal pas mal pas mal، باهي. يلا امشي. Trouver X توا. انا trouver X. بعد الالوان على بعضهم. يلا بيكا rapidement امشي. بيكا رجعتهم ملونين. لا pas du tout، باش ما يبداوش قراب لبعض. لازمك تعملها en silence ولا نجم نحط une petite musique وانت قاعد تعمل فيها؟ Ça va، كيما حب كيما قداش تحب. عمرك؟ قداش عمرك؟ 10 سنين. 10 سنين. أي. باهي. اسمعني والله هذوما ريت des petits Japonais و des petits Asiatiques يعملوا فيهم وكل شيء، فرحان ياسر يشوف واحد تونسي يعملها 50 secondes بالحق. معناتها خاطر في ال documentaire اللي ريته وقتها ولا بالحق يقول لك اللي معناتها يلزم un cerveau كاسح و capacité l'hémisphère. وعندنا برشا يعملوا calcul mental زاد، راه برشا معناها صغار يتعلموا يقراوا. Donc peut-être ان شاء الله عندنا futur génie، وفرحان اللي جيتنا اليوم. باهي c'est bon هكا ذولي واضحه اللي هي داخله بعضها. خلي ال public الكل يعمل ضربه ضربه ضربه. باهي c'est bon، ظاهره داخله بعضها بالكدا. باهي نحطوا un chrono، فنحطوا اي مش chrono. استنى حتى نشوف، حتى نشوف. حتى نشوف، خليه يشوف قبل. خلبصتوها. ايه. اعطينا انت ال top، وقتاش نحط ال chrono؟ قول لي. توا تجمو. ها؟ توا تجمو. توا نجم نحط ال chrono. توا تجمو. Top. اسمعني، تعرف قداش وقت عملها ولا؟ قداش؟ 56 secondes بالضبط. Bravo bravo، يعطيك الصحة. كيفاش تعلمت انت؟ لا من بويا مشي لفرنسا شري لي وخذ لي un livre وانا تعلمته وقعدت une année باش نحفظ كيفاه بلاش le livre، وتعلمت بزربه وهكاك نجمت توا نعملو. Bravo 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 bravo. محليه محليه محليه. قداش les notes نتاعك؟ في l'école؟ اي 10. قداش بالحق قداش؟ احنا نعملو ب les points couleur وش بال شنو؟ Points couleur. فهموا شنو هما les points couleur؟ Programme. فما points couleur وفما في عوض ال notes عندكم des points couleur؟ Application هذه؟ ما عندكم كيما التيك توك. ما عندكمش ال prof كي تقول تو باش نبدا نفرق les copies وتخلي الاخرانيين بالكل، عرفتك اللي في الاخر يعيطوا الامين الامام وكل. لا لا ما عندكمش. وشنو هي ال note معناتها ال couleur الباهيه شنو؟ Vert foncé. C'est ta couleur؟ وال couleur الخايبه؟ خايبه. Rouge. Rouge. وانت ال couleur نتاعك اكثر كيفاش؟ Vert foncé و vert clair هكاك. Bien. اوه. Bravo bravo الياس، تشفيقة اقوى على الياس، والياس ترجع بحذنا وقت ما تحب. تو نهار نجيبوا لك un grand grand. فما نعرف اللي فما مش بتاع ثلاثه، فما بتاع ستة ولا قداش هما كبار؟ ستة، on oublie un peu. ان شاء الله عام الجاي. باهي تو نجي. عام الجاي. برافو الياس، يعطيك الصحة، وان شاء الله beaucoup de succès في حياتك، وان شاء الله تولي لنا un beau petit génie وتتذكرنا اللي جيت بحثنا دي تيب. Bye bye. نضال يحب الوحدة نتاعو. يس ال Rubik's Cube تاعك ولا ça y est اخر مرة ذيك؟ اقسم بالله العظيم اخر مرة ريت هذيك خالد مغني بها وانا صغير، والله العظيم خالد مغني بها هنا. برافو، يعطيه الصحة، et ça fait plaisir d'avoir des petits talents هكاكا. خلينا نكملوا في l'émission تاعنا ونتعداو لل décor penché. ال décor penché حلقة اليوم sponsorisée من عند جديدة، وكما تعرفوا جديدة. L'émission نتاع اليوم spéciale Got Talent، باش نشوفوا les talents نتاع les chroniqueurs ونتاع les invités نتاعنا. جديدة خمت باش تصور spot publicité جديد لهنا في ال décor penché نتاعنا، ومادام عندنا من اعز الممثلين والمغنيين و les techniciens بحذانا، ال tournage باش يصير لهنا وباش يبدا تو. به المخرج نتاع spot جديدة هو امين الامام، من اعز ما عندنا مخرجين في تونس. باش يدخل المخرج وباش يعمل دوره في الديكور نتاعو ويشوف ويتفقد كل شيء. Ça va، décor مش خايب. ايه ناقصة حاجة. Cadreur extrait. فما كان ناقصة حاجة يلزم bien sûr ال réalisateur هو اللي يريقلها. Oui. Donc, prêt, on est prêt, le plateau est prêt. Bon, نحس فيه معوج شوية هنايا. نعرفش شكون عمل ال repérage de lieu. On verra. باهي. Donc توا باش يعيط توا المخرج ل les techniciens اللي هما ليديا ال maquilleuse، جويل l'ingénieur son، نسيم اللي هو الكاميرامان، والمروان اللي هو l'assistant plateau. باش تدخل l'équipe technique والمخرج باش يفسر لهم كل واحد شنو هي ال mission نتاعو واش. عسلامة، اهلا بيك. اهلا بيك. اهلا بيك، اهلا بيك. Applaudis applaudis جمهور. اهلا بيك. اهلا بيك، تفضل. شكون ناقص؟ به c'est bon، cadreur عندنا. استنى الميك، استنى الميك. احكي احكي، تفضل. Cadreur عندنا، ingé son عندنا، maquilleuse. موجوده. مدير التصوير موجود. امورنا واضحه. به. واضحين بالك يعني معك، هاني معك. Spot مهم برشا، spot مهم ما تشيلش ال micro. Spot شنو؟ مهم برشا برشا. لا مع بعض، spot مهم برشا، spot شنو؟ مهم برشا. Voilà، باش يتفرجوا فيه برشا عباد. نحب كل واحد يخدم. سيس روحك برك، سيس. نحب كل واحد يخدم خدمته صحيحه كيما تفهمنا في اللي فات. OK؟ شفتوا ممثلة ولا؟ مازلت ما جاتش. مازلنا مازلنا. مازال. مش قلت لي شفت ممثلة باخر مره؟ قاعدة تلبس الممثله، قاعدة. الممثله اللي هي بيكا، l'actrice principale نتاع spot جديد. بيكا. بيكا bien sûr، قبل ما تبدا ال publicité لازم تمشي تلبس التبليه نتاعها اللي موجودة الفوق في ال décor penché. اهلا بيك. شرف ليا. اللي مخرج مخرج. مرحبا بك. مدير التصوير. مرحبا. مروان هاي. تفضل تفضل. اما شعري ماهوش عاجبني هكا، قلت لهم شدوا. هيا عايشك، باش نبداو نصوروا. لا اما خاطر ça montre les rides من هنا. لبسها. باش نلبسك، استنى. هاي. البس وجه المكياج لك يجي. On est prêt. هاي. سامحني انت جيت مكياج لي. On est prêt. عايشك امان. Cadreur تقدم شوية غاديكا باش تاخذها PRP بحثه جديدة من غاديكا. تعرفش معناها PRP ولا؟ اي. نتاع شعر، نتاع شعر تزرع فيها. صحيت، هذوكم هما باش تاخذها من الشعر. قدم القدام. باهي، Clap حاضر. المخرج bien sûr، المخرج قبل ما يبدا يلزمو يستوي les accessoires نتاعو، دابوست زيت يلزمها واقفه، و les accessoires اللي فوق الطاولة نتاعو يلزمهم واقفين. Voilà. هاي نبداو. استنى ثقة برك، اصبر عاد، اصبر اصبر. اختي حاضره باش تقول ولا؟ نحب ماء si possible. باهي، قبل الماء جملتك حفظتها ولا؟ اي bien sûr. ترى قول لي سر الفيانه واليد الفنانة جديدة بنا على بنا. نحبها تتقال بالهكا، قريجمك طالعه الفوق، نحس احساس. نحب احساس فيه، نحب احساس. قول احساس. شنو طيبت لنا؟ يا مصطفى مازلنا ما بديناش، امان مازلنا. لا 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 امانك امانك امانك. سامحني قلت لك تقول فينا تقول لها اهلا. مصطفى في الحكاية هذايا هو ال acteur الثاني اللي هو راجل ديكا وجاي يسال على العشاء. ارجع بعد مازلنا. باين نسكع بالطماطم تاعي. سامحوني. انا حاضره. سامحك يا بي. سيد المخرج تنجم تعطيهم التعليمات باش نبداو spot تاعنا على رواحنا. Bien sûr اي. باهي. C'est bon merci. دقيقة نقدو الديكور. ديكور هكا كعبتين فلفل. باهي. برشمان حاضر؟ On est prêt؟ حاضر. Clap. باهي حاضر باش تقول ولا ايه؟ Moteur demandé. استنى انا بعدين. ابعد ابعد ابعد. شنو طيبت لنا؟ يا ودي اخرج بدنا نصور. اخرج. مصطفى راجلي. اخرج حتى انا مصطفى راجلي اخرج. اخرج. بيكا قبل ما يقولوا اكسيون لازم بيكا تكون شاده بلاصتها ورا ال desk باش يبداو يصوروا ال publicité سوفي غادي. هاي. ايه. سامحني خويا انت شكون؟ عزيزتي شكون طاح؟ يا ودي مصطفى راجلي. مصطفى راجلي. انت مدير تصوير؟ شد روحك عايش خويا. راهي صار في فلوس على ال spot هذايا. شد. نشدها دبوزه ولا؟ هذه باش تشدها هكا. OK. وهذه من هنا. بيكا ورا ال desk وليديا على اليسار بالكل au cas où تستحق retouche maquillage. وعامله هكا عامله هكا. هاي maquilleuse غاديكا بحذاه يجي في ال coin هنا. هز يديك. اطلع. اما هكا ياسر تصير على التركيز. اطلع. سيد المخرج. شوية. Oui تفضل. ما عادش وقت نبداو. ما عادش وقت. طيب امشي. لا عاد انت في الشو، عاد في الشو، عاد في الشو. في الشو. طيب ماهيش في الشو. في الشو. ماهيش في الشو. الاخراج قاعدة في الشو. اخراج. ربي ال maquilleuse كانت تنجم تقد لي. يا ودي بر. مصطفى راجلي. مريم لحظة ايش؟ اسكت حاجتي. اسكت. cadre راي moteur demandé. 2 5 6. شوية لازم نسمع اكسيون باش تتكلم. واضح؟ يدور prêt action. سامحني اما juste ناس vraiment في ساعة في ساعة. بطلوه الاخراج. اما juste ناس في ساعة في ساعة بالحق قولي لي في ساعة. سر الفيانة واليد الفنانة جديدة بنا على بنا. سر الفيانة. Deuxième prise. بربي ما هو مع الجديدة كل شيء بنين مش لازم تعاود تسال باش نطيبوا لك حتى نكمل. اجي لهنا اجي اجي نجم نسخن في ال journée terminée. هيا كنت هيا سير في اريانا شنو؟ سر الفيانة واليد الفنانة. اهلا. جديدة بنا على بنا. نقولوها مع بعضكم الجملة. نخلصكم بعد الموضوع. Cadreur en place، allez en place. مش من Allez en place. نحبوا émotion. Émotion، نحبك تقولها تتنفس شهوق زفور شهوق زفور شهوق زفور، تتنفس مليح ومن بعد تقول سر الفنانة. انت حبني. اليد الفنانة جديدة بنا على بنا. على بنا. Allez moteur demandé. هكا باهي. مقلوب اسكالوب. هكا هكا هكا. Allez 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 action. سامحني وين نغزر سامحني. هكا هكا هكا. بالله سامحني انت تصور في spot. باش تحكي مع العباد. باش تحكي مع الكاميرا لهنا الكاميرا لهنا. اما ديما يقولوا لي ما نغزرش الكاميرا طول donc ما نعرفش. نعاودوا باهي عندك الحق. عاود عاود عاود. لا امان maquilleuse بربي جقد لي عندي واحد. مروان une fois يعمل ال clap يمشي يجري ويلصق على الحيط على اليسار. Une fois تعمل ال clap قدام الكاميرا تمشي تجري تلصق الحيط. قلبي دق على الاخر. اخي ب tournage صورته في حياتي. هيا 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 راه ما عادش عندنا ما نعملوا راه. على كثر والله. ميرسي. والله اخي ب tournage صورته في حياتي. هاي. اما سامحوني راهي عندي شوية trac donc on va essayer. انا la star مش انت. لا باي. هاي. امين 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 المخرج قبل ما يبدا باش يجيب l'équipe الكل اللوطه بالكل ويعاود ينظمهم بالواحد بالواحد. غازي يهبطوا له طيب. نظام خاطر هكا فوضى ما عادش نعرفوا spot انا هو اللي باش نصوروا كيفاش. هاي ها لوطه لوطه لوطه. اش قولك نعمل هكا؟ انا ممثلة انا. هاي يقعد غاديك انت. هاي جاي هاي maquilleuse. هيا مريم عاد شنو نجيك نجيبك. عاود لنا الجملة بيكا. سر الفينا وليد الفنانة سر. امشي هاي نعاونوه امشي. سيف نعاونوه سيف. ملح عاون روحك قبل انيس. وليد الفنانة سر انيس وليد الفنانة. وخر تاني. سر الفينا وليد الفنانة سر. اي بس انا في التلفزة. يا برشمان. عندك المخ. هني cadreur اجا لهنا. استنى بلاصتك لهنا بشوي DOP بشوي اصبر يا عقلك. ضحكتي ça va هكا يا عقلك. c'est moi la star. اطلع سر الفينا وليد الفنانة. اطلع هنا جديدة بن على بن. انت ربي يا اخي ما تفهمش. امشي. يمس في المخرج بيديه. بأمان عندي tournage بعد. يمس في المخرج بيديه. عمل لي هكا يا cadreur. حسام. عمل لي المخرج هكا يا cadreur. اسمع جيت نفقد في التركيز نتاعي راهو. اقسم. اسمع راه c'est pas facile راه ما احناش n'importe. عاودها باش نصدق عاودها. قلت لك ازرب روحك ما تعرفش تخدمها. عمل لي هكا. ما صورتوش عاودها ما صورتوش. عاودها ال maquilleuse يلزمها لاصقه الحيط complètement. ال maquilleuse يلزمها لاصقه الحيط complètement. ما عادش وقت بالله. هاي المخرج يلزم ال maquilleuse à portée donc يلزمها تكون لاصقه الحيط complètement الفوق. ايجا maquilleuse. هاي هاي ياسينا بركة هتلا بركة. مريم يا اخي ما تتكلمش. مانيش مريم. لا مريم مانيش مريم. امشي. يعطيك الصحة. اطلع. نزيدك؟ لا يزي. راكم وترتوا لي اعصابي، نساش ندخل في خدمتك شوية. عملوا grand plan. امان شو بالحق هكا بفضوح. grand plan. شوف عمري ما خدمت مع مخرج هكا، خليني الناس كنت تسمع صوتي، عمري ما خدمت مع مخرج هكا. عمري ما خدمت مع مخرج هكا، سامحني. مخرج فاشل. سامحني انت خبرك خويا هز parasol انت. donc توا باش يبدا بالحق المخرج يصور في ال spot نتاعو وباش يتصرف معاهم pour tourner le plus rapidement possible ال spot هذا. allez قعدت لنا ربع ساعة خويا باش تصور spot. Cadreur بلاصتك لهنا contre-plongée مع وجهها X triple 29 1 2 3 A B C D من هنا. المخرج من غاديك صحيح. مش حافظ. زلزال يا عمر زلزال. يا مخش نحي ال veste. يلا مش نحي ال veste، نحي ال veste. اسمع عرفت. مش نحي ال veste. هكا ال matériel. سامحني. Ça va امين؟ هكا ال matériel. امين ça va. امان DOP تو انت تلهي بال cadreur نتاعك normalement. هاي هاي يجي عاش خويا يجي يخدم. خويا الغالي بلاصتك لهنا contre-plongée karaté A B C D. بشوي بشوي. طلعوا الكاميرا قبل، طلع الكاميرا. هات الكاميرا. هات الكاميرا. هات الكاميرا اطلع. باهي اسمعني، on va faire simple، ال caméraman باش ياخذ grand angle donc خليه اللوطه ال caméraman. خليه ال caméraman اللوطه. ال maquilleuse انت المخرج؟ لا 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 انت المخرج. انا المخرج. اي ما ندخلوش في خدمة بعضنا. طلعوا كل واحد وخدمته. يرحم والديك. شنو؟ يرحم والديك. باهي juste وخر شوية تدخل في شعرك. Voilà ça va كي. وخر. نتخيل ما نعرفش سي المخرج، ما نعرفش سي المخرج قول لي كان غلط، اما تخيل اللي ال maquilleuse كملت المكياج نتاعها. تخيل على روحك. اجا maquilleuse لهنا. Maquilleuse خدمتك كملت من غاديكا، نحبك تماكيجي cadreur. مقوى عقارك يا مريم. مقوى عقارك. يا مرة نخدم معاكم. باش نبداو نصوروا. ليديا كملت الخطوش نتاعها، تبعت تو تمشي للوطا. امشي. هاي خويا هاي خويا. يلا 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 على spot لازم يتصور يا جماعة. امان لا. انت لازمك طردوه هذا يفز في الديكور. اسمعني اسمع اقعد غادي. باهي باش ناخذوا prise تو ميساش ناخذوا هكا prise خويا. خويا DOP تعمل في clap. يجي بر هاي moteur demandé. اي امان تاع ال son امان. هي مريق مريق لا مريق. رتوش سيد المخرج. Voilà Deux retouche retouche بالله retouche. Moteur demandé. 1 Prêt action action Trois. نجموا نعاودوا. لا عاد لا. سر الفيانة. لا ما هو عطس مش الناس، هو عطس. عاودوا مرة أخرى. 21 مليون clap. مريم دخلت في ال champ. Prêt action. سر الفيانة ولا من غير clap؟ لحظة نسيت الناس. عاود. ال clap راهو يصير قبل ما تبدا تتكلم. سر الفيانة. سامحني انت clap كيفاش تعمل فيه في هكا بالضبط. تبع الفازة سر الفيانة. خساير خساير انت. شوف باخر مرة باش نعاودها. يلا سمعونا هال spot امان. سر الفيانة واليد الفنانة جديدة بنا على بنا. اخر مرة باش نعاودها في حياتي الجملة هذه والله. ياسر désagréable المخرج je trouve. Oui, on demandait. Je trouve. C'est pas des conditions. كاميرا دور، كاميرا دور، امان امان. action montage. هذه قبل. اخرج انت، اخرج انت، اخرج، وترت اعصابي. مصفراجي. C'est incroyable, c'est incroyable. خويا منين جابوك؟ نعم. انا حاضره، انا حاضره. منين جابوك؟ ممثل. يلا يلا سمعونا spot، سمعونا spot. انت باش تقول سر الفيانه واليد الفنانة جديدة بنا على بنا على بنا، وانت باش تقول تترارارا تترارارا. به لازمني نبرف عليها. برا بر توا la bonne. هاي هاي c'est la bonne يا ربي. امانك. يلا contre-plongée. هاي خويا، خذ هذه. حاضر حاضر حاضر. son حاضر. Clap clap clap. Un deuxième clap. Action. سر الفيانة واليد الفنانة جديدة بنا على بنا. ايه توا très rapidement, très rapidement عجاجه. ليديا باش تعمل رتوش البيكا وباش تقولوا الكل مع بعضكم مع بيكا l'équipe كاملة باش تقولوا ال phrase تاع spot. Juste ليديا جماعة rapidement جارية تعمل رتوش بعد fin journée. لازم ليديا تعمل رتوش البيكا très rapidement. انا نعاونك. هاي هات يدك زعما. لا اعطي فيك. تعيطي مريم عشان ما طيحيش. ليديا اعطيني يدك. بر لا رد بالك. انت باش تعمل لنا، انت باش تعمل لنا، انت باش تعمل لنا قتل. مسخرة. ايه باهي l'équipe كاملة، l'équipe كاملة، l'équipe de tournage الكل وراد disque سهل عليكم وراد disque. طيحوني توا انا عسوة. يلا l'équipe de tournage الكل. Don't touch me. هاي يلا يما وانا جنبك حبيب الدنيا مش عارف اقول لك ايه. ازهد مشتت لكن عمري بيعدي ما حسش بيه. قرب كمان من. يلا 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 اعطيونا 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 ليجا برا من الشيره الاخرى معاهم. ولا تهنى ولا تهنى. ما يمسني حد. يلا ليجا من الشيره الاخرى من ال disque. لا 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 من غاديك يا مصطفى. خليها تطلع، خليها تطلع. ولا من غادي سيد المخ. Voilà توا vous êtes bien cadrés الكل بحث بعضكم. اعطيونا توا la musique تاع جديدة واعطيونا توا ال slogan تاع ال publicité. استنى استنى استنى. قلوب. اقعد غادي، اقعد غادي. اعطيونا ال slogan توا، ال slogan الكل مع بعض. اكسيون. سر الفنانة واليد الفنانة جديدة بنا بنا. برافو، يعطيكم الصحة جو بحذايا. يعطيكم الصحة toute l'équipe. كيف ما حكينا لكم الجمعة اللي فاتت، الرابح نتاع الجمعة اللي فاتت هو نوفل ميري. تصفيقة على نوفل ميري. وانتم اللي تتفرجوا في دياركم تنجموا تربحوا ال jackpot، ال jackpot جديدة jackpot. Donc تنجموا تربحوا ال jackpot اللي هو مليون كاش. سهلة ياسر، تدخلوا tout de suite على ال page فيسبوك نتاع جديدة، تلعبوا slot machine في يدكم 24 heures باش تربحوا ال jackpot مليون من عند جديدة. نذكروا اللي pour le spectacle هكا لهكا عندنا le 23 spectacle، le 24، le 26 في زفير، le 26 في زفير المرسى، و le 28 في صفاقس. هكا نكونوا كمان الحلقة نتاعنا نهار الاحد. كانوا معنا اليوم امين الامام، مصطفى حواس، بيكا، نسيم، مروان، جويل، وليديا، عسيم. Merci les invités نتاعنا، merci لل public، merci l'équipe اللي ورا الكاميرا. وهكا نكونوا كملنا الحلقة نتاعنا تاع اليوم، نهار الاحد ما يهمك في حد.